واه. الشيء بالشمس. الشمس واه. وبالشمس من درب بالشمس تحرقوا. تحرقوا. والى شبع الماء غادي تحرقوا، الى ما شبعش الماء غادي تسكبوا. ياك. وعلى جوج. لان راه كاين شي هنا نقولوا في النجاج راه عندنا لتحت كلشي مشى لهم تقريبا، كاع دبان كاع مشى. الماء ما كانش. الماء ما كانش، يعني بالماء. هو الماء ما كانش، لو كان عطاهم الماء لو كان مستغلوه، الماء ما كانش. كان واخا كان الماء ما يعطولهمش. ما يعطولوش، ما بغاوش يسقيوه. المخزن الا بغى يقهرك يقهرك. الا ما يعطيكش ما يعطيكش. ما يعطيكش، حتى توصلك حاجة يبلع عليك يقول لك موت. هذه هي الهضرة ديال المعقول. نهضر معاك نيشان. هو. المهم اسماعيل راه يكون خير. لا هو راه عارف شنو كاين. الخير موجود، ماشي الخير ديال الله كلشي موجود. المخزن اللي بغى يقهرك يقهرك. 8 الدار حتى 8 الدار يجي يهدمها. يجي يهدمها هو. بصح. الخير موجود يلا. وهنا في هذه الجهة ديالنا، هذه الجهة ديال زكزل ومحل تقربوس، يعني كيطول، يعني يطول على ديال المدينة، على زعما شوية بارد الحال. بارد الحال، برودة. بارد الحال والماء حلو. الماء حلو. والماء حلو، ما كانش كيما الواد ديال الجزل، هو الرقم واحد. هو الرقم واحد هو. واخا تمشي حتى الرباط ما كانش كيما هذا الواد هذا، هذا الواد ديال الماء. هنا خصنا شوية ديال الماء اللي خصنا شوية. لو كان عطينا ربي الخير ديالو ويكون مزيان الدعوة. مزيان. الساقيه نفعتنا، ماشي نفعتنا بزاف الساقيه. الحمد لله. نفعتنا بزاف. درك ربي ما عطاناش المطر ديالو. شدوه مولاه، شدوه في السماء وخلاه. لو كان الناس حنا ما صافيينش. لو كان حنا صافيين، لو كان عطانا ربي الخير على الخير. يعطينا ربي الخير على الخير، حنا ما صافيينش، ما صافيينش. الناس ما بغاوش. عندنا القلوب ما صافيينش. ما صافيينش. عندك كون كان يصفيهم على الله يطلع. لو كان حنا صافيين، لو كان اللي ما يعشرش. ما يعشرش. واخا تبيع الجنان وما يعشرلكش. ما يعطيش حق المسكين ولا حق الله. حق الله. حق الله ما يعطيش عند الله. وتمشي للسوق تبيع، وما يراجع عندك واحد يقول لك اودي شحال؟ انا صارت لي في السوق. نجي واش انا جبت السلعة نبيعها، شحال عطاوك؟ تقول له على الله. هو ما عطاولوش. ارجع غادي تقول له على الله، والله ما يساومك. والله ما يساومك. انا ديت الفيديو ديال البرقوق بعتها مش نبيعها، شحال عطاوك؟ خويا على الله. صدقني غير 10 دورو، غير 4 دورو، نجي موراك يزيد والو. يجي واحد يقول شحال؟ عاود عطاوني 50 دورو. شحال؟ 50 دورو. شحال بغيت؟ بغيت 65. يلا زيد لا ربح. ولا ما عطاو ولا دار الثمن راسو. دار الثمن راسو، كاين دار الثمن راسو هو. غير راسو. ها فين عوج الفقوس دروك. كيبيع الربا ولا كيبيع الربا. كيدير الثمن راسو، واخا ما عطاو والو كيقول لك عطاو راسو. ما كانش حق الله، ما كانش يتسمى يساعدك على كلام الله والله والو. وخد النهار كامل في السوق والله ما يعطيو الثمن. بصح واه. إيه ولا تبيع الربا، كلشي ولا تبيع الربا. الله يرحم الله وصافي. واللي يبيع يكذب، واللي يشري يكذب، واللي هنا يبيع يكذب. الله يرحمك. واللي هنا كلشي كذابه. ما كانش الصفا، ما كانش لا الصفا ما كانش. ما كانش. كاش ربي بغيت يرحمنا عاد بالشتاء. لا والو، انا الصفا ما كانش، انا نهضر معاك ديال المعقول. الصفا ما كانش. ما الخير عندنا موجود، الخير في بلادنا خير موجود، ماليها واعرين. الله يرحمه. ماليها واعرين بزاف. لو كانوا يطبقوا القانون نيشان والله يا الخير ما يختنا بالاخر، ما يختنا في بلادنا. الله يرحمه. واخا تمشي الميريكان تولي حتى لبلادك، بلادك هي بلادك. الخير اللي عندنا هنا راه ما كاينش الخير. ما كايناش، ما بغاوش يستحفظوا عليه، ما بغاوش يستحفظوا عليه. والله ما كاين والله العظيم انا. ما بغاوش يستحفظوا عليه، ما بغاوش. ودي لا اله الا الله صافي. تا شي بلاصة يخدموها، تسمى يخدموها نيشان يريقلوها تتفرح. كان يخدم الترك تا يخدمها والعشية تجبرها محفورة هانيه. بصح حنا عندك ويعاودوا لها. ويعاودوا لها شحال محفورة، ماش علاش غير يضرب لها احسن منها اللي ما تخسرش ما تجيش منها. كل مرة يخسروا جوج مرات ثلاث مرات يعاودوا لها. يعاودوا لها. ماشي يقول لك الميزانية راه كملت، علاش كملت؟ واش انت دائما الضريف ما خدم جهة اخرى، خدم جهة اخرى. بصح ماشي. هذاك الشيء اللي حنا مشينا فيه. الله يرحم الله وصافي. الله يرحم الله وصافي. الحمد لله عمي اسماعيل قبل رانا لهنا الحمد لله ما عمرو تحشمنا في شي فرع. ياك؟ ما عمرو هرسنا له شي فرع. ايوا ها هو مول الجان يقول. حتى هو دير له واحد التصوير. راه جيت عنده ذاك النهار. قال عمي اسماعيل ما شريش يا جمال. اتريح ملام شي يامي. لا. اتريح ملام. لا لا كاش نعمة. كتلعب دور تاعك. كتجيبو حتى لقدام. الا جيتو direct يتطرفوا. لا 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 تدوروا. خليه يدور القرع تيدور. مختلف الاعشاب وياه. زمان مشات. ها زعما لا هو العشية غادي يتفرجوا فينا. غادي واحد الصورة هنايا. فين راك؟ راه هنا الفوق هنا. ريقل ريقل العمل. عليك يا مولاي. ايوا سي جمال غادي يجي عندك ويقول لك. قال لك الجمال والجمال. ايوا روح قول له يقول لك. سي جمال ما نقولوا بحال هكذا دروك هو ما كانش حاضر هذاك النهار. هو ما كانش حاضر. شفت كيفاش؟ وكيدرش برا الرحبه. هذيك برا الرحبه تعطي له غير كيقولوا غير الزوبع. ما تعطيلوش الغلاء. كيفاش اسي جمال؟ هذيك اللي باقي عندك. بعدا واخا تشوفوا ماشي يصبر ياك. ماشي احمر حتى يكون احمر، راه هذا يصبر حتى 10 ايام. باقي عادي. واه الا بغا نقولوا كيقولوا له ضربه وحده يخليه احمر ما عليه والو ما يتاح. ما يتاح. واه غير اللي قاس تشوفها خضرة بزاف بحال هكذا هذيك عاوده راه تقعد خضرة. واه ما هذا اللي كتشوف صفر احمر يبقى حتى 10 المدة ديال 10 ايام. ما يخسرش ما يتاحش. واه سي ولا ضربوا شي حموم بعدا. لا ما يخلي والو. ما يخلي والو. معنى راه فاي اكثر داك الماس. هذه خضرة؟ هذه خضرة؟ كلها والله هذه ذوق تعرف الكيسان؟ كاين الصورة ديال الماء ما يخبرولكش، سمعت؟ ما يقولكش ما خلاه نشوف، ما يخبرولكش، ما يقولها لكش. انا صارت لي، انا جبت فيها 5 سنين وانا مريض. 5 سنين وانا مريض. ما تعرفش السبب ديال المرض يعني؟ على الصورة ديال الماء 5 سنين وانا مريض. 5 سنين مناش حشاها لي واحد، شمت لي واحد، شمتني الصلوفه، درت النية وغرقت. صوا كاين الناس درت النية وغرقت. جبت فيها 5 سنين وانا مريض، مشى وانا مريض، خليت مشيت صافي عواجت لا في الفم لا في كلشي. لا درت النية. اليوم الا درت النية زك الماء. صعيب الحال. الا درت النية والله اولادي غادي تجيب شي مرض. بصح واه. درت نية وكلت وشربت وتقلت وانا التالي جبت فيها 5 سنين وانا مريض، ومازال انا عاد مازال راني مريض. ماشي نقول لك علاش نقول لك الحرب البريده. الحرب البريده ولا هذا هو الحرب البريده اللي قتلونا بالفن. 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 انا مخير لما باك الياباري مخير. انا كنت مخير، كنت نطلع من نجري. اليوم من هنا ضربت جوج ياباري. شحال من واحد مر، شحال من واحد بزاف كان مشى كان بزاف. انا اللي ضربت انا جوج ياباري مرضت، مشيت وليت اللور درك نبات اليوم نبات نبكي ونضل نبكي، ما نقدرش نتمشى. الماكلة نصرت، هادو مشاو لي كلشي رجلي مشاو. لان هادوك les barils الباري خص قبل ما يديروا les barils خص يديروا لك تحاليل باش مريض. الحرب البارده واش حاروا في اليهود عبرين علينا اليهود قتلونا اليهود. كان اليهود تاعنا عندنا اليهود المغاربة هنا قتلونا، اتفقوا علينا. كان اللي قتلوه قال له ما كان قرطاس، قتلوا ديال بالفن، قتلك بالفن. الله يستر صح. ما كان والو، حنا ما كان والو، حنا مشينا الضحية. الله لا مشينا مشينا الضحية، لا ولادنا لا كل شيء مشى. كثر الله تونس اللي ناضوا تفلوس، الناس فلست la drogue، عايشين في la drogue. ما كان واخا قارئ ما يعطوكش البلاصة تخدم، يرميوك. راه كان الناس الرشوة اليوم، الرشوة الا كان عندك الرشوة راك انت تشد البلاصة، الا ما كانش الرشوة والله واخا تضل تقرا حتى السابع والله ما يعطيك بلاصة. ما كان والو. الله يرحمنا وصافي. ما كان والو. عاد الا جبت كان هي ضربت الشمس، تمشي هي الشمس عند الله، ما كان لا ولا والو، ما كان ما نقول لك. هذه والله يستر ربي يا حافظ السلامة. ربي يرحمنا. يعطينا الخير ديالو الا بغى، الا ما بغاش ما عندنا ما نديرو. حنا نطلبوا هو يعرف. داكشي اللي كنطلبوا الله، حنا نطلبوا حنا هو يعرف. وربي الا بغى الا بغى يغنينا يغنينا، الا ما بغاش ما عندنا ما نديرو له. الا بغى يردمنا الا بغى يقتلنا يقتلنا، هو خلانا، هو اللي عارف. اي والله يرحمنا وصافي. لا جيش يرحمه وصافي عند ربي وصافي. امين. كيقول لك السبت ما عرفناش. قرامتي. السبت راها قرامتي، لا ما تقولش واه راه العيد. ماشي ها هو يا جماعة. ها هو الخير ها. اللي بغيت نقول لك على حساب خونا الحموريه يا وليدي. حنا سولنا عليه. واه. السبت samedi وال dimanche اللي فات. وياه. تعطيه معالم اللي هما راك مستفد بهم عندك هنا ولا راهم عندك هنا، باش هو يستحق منك الكلام اللي غادي. اش هو؟ الكلام اللي هي ضروري على حساب كيفاش ال génie ديال الثمار ديال المزاح، كيتخلق المزاحه، علاش طلعت المزاحه، فاهمني؟ علاش طلعت المزاحه؟ انا راني بان لك استاذ ديال الفلسفة. لا غير تهضر هي شوف طلعت المزاحه ايوا هي ودي. اجا ترى يقول هذا اجا والله الا نيتي حسنه على راسك، ماشي بواحد الشيخ كيفاش جاب هذا الامر. علاش راه يعني نقص هذا العام، يعني ما كانش واه.